كلها منك انتي. اخ اخ اخ. يمه يمه بلاعيمك طاحت. انا شعلة يا يمه، داعمتك موديتك سوق الغزلانه. انت يوميا تدعين علي. روح كل سيارة بلا رقم. ليش بلا رقم؟ يمه بس السيارة دعمتك بيها رقم، انت وين كان بالك من عبرت الشارع؟ وانت شمدريك؟ مو هذا السايق اثول ابن اثول. لا والله حشا، انت الاثول دايخ. وانت شعليك انت؟ ابويا شعليك انت؟ لا انا الخلفك، اذا 24 ساعة مسلهم ورافع راسك بالسماء، ايش قالت الطيور وش حكت الطيور؟ لبعتني. خوب انت ما تصدق ينفتح موضوع حتى تنزل حدرة علي، لا ونص الحكي علي ونص الحكي على طيور. يمه شغال نحكي من مصلحتك يا يمه، كان يوم اي كان حصلنا؟ ايه تحصلون فصل غير؟ ايه نحصل فصل، ولك انت حتى من تموت خسارة. ابشرك تخطيط المرور ذب صوت بيك. الصوت بيه؟ ايه يقولون انت دعمت السيارة والبكم مال السيارة احنا راح نصلحه يا لغم. ها ابو الجوج، الحمد لله على السلامة. هلو علول، هلو، شلونك؟ بشرني الطيور شلونهن؟ انطيتهن مي اكل؟ زينات ما يحتاجن مي، وهاي جبت لك نص كيلو حنطة للطيور بمناسبة سلامتك، انا عبالي متت. المهم الشباب بالجمباز كلهم يسلمون عليك، وبس تطلع يسوي لك حفلة لين راح يجيبون كل الزواجل. لا هي ربحنا. كشعاع ما وين راح؟ ما راح بسمه كريم. لك شنو؟ لك غير مجنص هذا ابن العجوزة. لك كريم انا وياك من اوقات حروب. ايه كش لك هذا طير تايه. ايه خوش نزل. لك هذا لزمه. لك كريم، لك عوفه احسن لك عوفه، ترى تصير مو زينة وياك. لك ايه سولف عالدبه، هذا الطير ما افكه لو يجي المحافظ. لك مو اجي اخذه بالقوة منك، وانت تعرفني منو اني. انت واحد بوخه ودوخه ولعبان نفس، وين ما تريد تروح روح. كريم هذا العايز ويا جدة العجوز؟ ايه حمودي، وروح قول له الكريم خليه رجعه احسن له، ترى تصير مو زينة. ها ايه يا ابي شو السالفة؟ عوف انا اتصرف وياه، انت مالك شغله، انت ما عليك، خليه وراه ويشوف له مو شلون يصير. اقول لك جمعه، هو ايش لزم من عندك؟ بس لزم لك لزم الاصيل الاشعر الاحمر. زين اقول لك نزل او فعل؟ لك نثيه واللي انطى وقتها، كانت قاعدة على البيض وفرخت قبل 3 ايام. اي يابا خطيه، فروخها ظلوا يتامى. لك علول عدن ليش محروق قلبي؟ محروق على هاي الشغلة، لو رايح الفحل طب طب شنو قيمته 2500؟ ما اريد نخلي ولن. شوف كريم، انطينا الطيرة ولك مني كيلو ونص حنطة مخبوطات تمن. تمن يروح البيت اهله احسن، الطيرة رايدها وما اعطيك اياها. كريم عوف نذن خلي ولا نحن كنا نسويهن، الطيرة عندها فروخ واذا ترجم ينطيك فحل قول يعني مساومة. فحل مال نرجيله؟ انت ايش تحكي علولي؟ نسيت عتوقي من ذب سم الفار لطيوري وكتلهم كلهم. يابا ذيك السالفة راحت بوقت، واحنا هسه ولد اليوم صالحناكم، اليوم جمعه وريده سلمية، دفع لك فلوس لطيور، شو تبي بعد؟ اي بس احنا بقينا حرب، هو صوتي ليش يطير بسماي؟ كريم رجعها، ترى الشغلة صارت يعني عشاير. اي وتعرف انا ابوي ما اعرفه. عشاير؟ يعني ماكو فايده؟ ماكو فايده ويا هذا كريم؟ يا اخي شو اسوي له اذا هو قافل من الرئيس ومعاند؟ يا ابني خلي ولي ابو الجوج، هذا المحل كله قدامك، اخذ الطير اللي عجبك سجل. تسلم حمودي تسلم، بس وداعتكم اني ما راح اسكت. ايه اليوم العصر اودي ابوي على جدته ويتفاهم وياها، وابويا من يقدر له. بعد عيني يما ابو شمعة، ميت هلا بيك. هلا بيك، هلا بيك خويا. لا تقول لي خويا يما، لا تقول لي خويا، قل لي حنايه. اقول لك صدق انت شو اسمك؟ انا بدي اسميك باسمك. والله صراحة انا يسموني مزعل. يا مزعل، يعني مزعل مو؟ مزعل؟ اي يلغبوني مزعل. ايه يا يما شحالات اسمك؟ ها شنو هي؟ هسه ما علينا، تطن الطير يا لاله. هذا ابني حتى قطع الاكل والشرب، وانا ما اريد المسائل تتطور وتصير مشاكل صراحة. هسه انت تشلبت بالطيرة تخلينا نسولف وياك. اقول لك انت ما تريد لك مرة ثانية، بعدك صغير عيني. بعدك صغير كتكوت وبعائلة وهل ولك والله مشاكل. أقول لك خالة بعد عمك، أنا وحدة وشالعة قلبي شلع، النوبة الثانية شو أسوي بيها؟ مو أنا يا قلبي، خوش أسوي سوري وشياح. قلبي وصلنا لمرحلة قلبي بعد أخوك. أقول لك بعد عمك، أنا جاي على مود الطيرة، كريم يعطيها يا لاله. أقول لك أنت ما بك مجال. شنو هي؟ روح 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 أداوم لك، روح لقريب. أنا ما أتدخل بطيورة وطلايبة وشغلة، هو ما يتدخل بي، من حيث إحنا نظامنا ديمقراطي وفرداني. جنب بيتك يا ام الزوري، انت والفدرالية كشة مرحبا. بويا هاي مرة خرفانة وعقلها صاير تنكة. ايه يابا شكو بيها، تزوجها على سنة الله ورسوله، هم تمشيك سنة. يما اسم الله، شنو سوى شيء؟ بالله عليكم هذا الولد مش خبل، سقط الطيور اخذت عقلك، ولك انت مخبل؟ ايه على ما نرجع الطيرة اقعد طق لها بيبسي. يا بس بعد زين لا تخلي دم كريم برقبتي واسوي لك مصيبة. ايه خايب اسكت اسكت، روح روح امشي ولي، شو تريد تسوي سوي، انا تعبت منك ومن مشاكلك. بس قدام امك هذا اقول لك حكاية واسمعها زين، هاي الطيور راح اجيب لك مشاكل وتدخلنا مصيبة كبيرة وما تنحل ابدا. لكن الزم الدرج زين راح اوقع، الزم الدرج. يا باش بيك جمعة لا تخاف، عود اذا متيت انا دفنك، ايش بيك خايف؟ ولا انت سكتي سكتي محمود الشيب سكتي، انا جاي داخل الطيارة مالتي واروح. اللعصه تفلت. وين رايح يا حلو؟ انت اكيد طفرت على مودي. شنو؟ اني طفرت على مودها هاي الخرفانه؟ شو بقول لكم؟ تراني طفرت على مود اخذ الطيارة. هذا حكي يفيدك. ايه يا جماعة، إيه بعد هي ارتكبت عليك. وبشرك البارحة ودونا قوامه واحنا بالقوة اخذنا منهم عطوه اليوم السبت. تحكي صدق؟ يعني يريدون ياخذون فصل؟ ايه لو تعرف شنو فصلهم. فصلهم انت يردوك تتزوجها، لان هي ادعت انت ساطع عليها ودائما صدشمها، وهاي تعتبر قضية شرف وليدي. شنو؟ اني اتزوج جدة كريم؟ ايه تتزوجها وغصبا عليك، والحق والقانون وياهم، لان انت طافر عليهم. يعني اني طفرت على الطيرة اقوم اخذ هاي الفطيرة؟